دراسة بريطانية توضح مخاطر المشروبات اللي فيها سكر على الإنسان، شيء مرة خطير ولازم تسمعه. بالإضافة إلى الفيس آب، صرعة جت عندنا في المملكة العربية السعودية لتطبيق عمره أكثر من 2 سنين، والصرعة صارت الناس تبغى تشوف نفسها كبيرة. وأيضا نتكلم عن النظام التشغيلي حق شركة هواوي، البراءة الجديدة اللي سجلوها في هذا الاسم على أساس يكون عندهم 3 أنظمة تشغيلية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار التقنية والعلوم. أبدأها بأول خبر على الفيس آب، صرعة جديدة على السوشيال ميديا كما تظهر لنا، إنه الناس قاعدين يحطوا وجيههم هم كبار ويقولوا أوكي هذا شكلنا كبير، والتطبيق نفسه عليه تساؤلات وعلامات استفهام جدا ضخمة من مسألة الخصوصية. أرجعكم لعام 2017 لما كان أصلا هذا التطبيق بدأ ينشهر وصار في زي الصرعة في الولايات المتحدة الأمريكية على إظهار نفسك أكبر أو إنك أنت تغير جنسك عن طريق نفس الفيديو، فتصير بدل ولد تطلع بنت، بدل بنت تطلع ولد، وتجرب شكلك على هذا التطبيق. صارت مشاكل جدا كثيرة هناك، بالذات على وتر الخصوصية. وتر الخصوصية كان على المحك، لأن الصور نفسها ما تترندر ولا تتحلل على الجوال عندك، بل هي تتحول على سيرفرات الشركة اللي تستخدم الذكاء الصناعي في إظهار شكلك كبريدكشنز، كتوقعات بعد 20 30 40 سنة. وهذا الأمر كيف يصير؟ قاعدة بيانات ضخمة من الأشخاص اللي كانوا صغار وصاروا كبار وكيف وجيههم تغيرت مع العمر، وهنا يصير انت صورتك بيحاولوا يضبطوها مع الالجوريثمز حقات الذكاء الصناعي او الاصطناعي مع هذه الوجيه، ويطلع لك زي التوقع لوجه. بالخصوصيه نجي نقول ان الشركه من حقيتها حسب الموافقات اللي تتوافق عليها بانهم يشاركوا معلوماتك او يشاركوا الصور حقتك، انهم يقعدوا ما يبيعوها ما ياجروها ولكن يشاركوها مع اطراف حسب الموافقه اللي انت اعطيتهم اياها لما قلت اوكي. وفيها لا تفرع جدا كبير، يعني صفحتين وشوي، على اساس انه هذه كلها حقات البرايفسي، هم لهم الحق في جمع المعلومات، من المعلومات هم يستخدموها في البحث في التطوير. فنعم صورك يمكن تستغل في هذا التطبيق للشيء الثاني. فعندنا الناس اللي بدأوا يشيروا الصور ومشاركة الصور من التطبيق، هذا هو وتر اللي تم لحن عليه عام 2017. الحين هذا الوتر فاعل بشكل جدا كبير. بداية الصرعة كانت تسويقية في المملكة العربية السعودية في بعض الناس اللي جربوا التطبيق، وسبحان الله صارت ترند، وبدأ الناس يقولوا يطلعوا وجيههم على كل شبكات التواصل الاجتماعية، بالذات نتكلم هنا عندنا تويتر، سناب شات، وأيضا على الانستغرام. البعد الخصوصية لازم نعرفه، احذر من التطبيق لا تشارك الصور حقتك اللي انت تسويها عليه، انت قاعد تساندهم تدعمهم في قاعدة البيانات حقتهم، وبالتالي ايضا في اشتراكات واشياء ودعايات قاعدين ياخذوها منك. اذا تبغى تدفعها على تطبيق حتشوف صورتك مرة واحدة وانت كبير وانتهينا، هذا الشيء راجع. اجي على الامر الثاني، انه الوجيه اللي قاعدة تطلع، هذه الوجيه اللي مبنية على الذكاء الاصطناعي قاعدة تطلع بعد نفسي سيء لكثير من الناس، وهذا الشيء اللي كان ايضا عام 2017. هذا الوتر اللي أراه أهم من موضوع الخصوصية. في ناس قاعدين يشوفوا شكلهم كبروا، تعبوا، أعراض الكبر بانت عليهم، رغم أنه بالفعل حياتهم جدا جميلة، كل اللي يحتاجوا يسووه فقط شوية صحة ولياقة، وعارفين حسب العلم والطب كل ما لنا قاعدين نكبر، ولكن ما يبان علينا العمر إذا كانت الأمور والحياة ميسرة زي ما الحياة اللي احنا عايشينها. فأنت لما تشوف هذه الصور وأنت تشوفي هذه الصور حيكون في سلبية ضخمة موجودة في خاطركم على العمر، وش حيسوي فيكم والزمن وش سوى فيكم. يعني بالله يا جماعة، أحمد شوفوا كيف صار، يعني معلش هذا يبين لك انه في ضياع في حياته. انا كيف صار وجهي، شباب كثير كيف عمرنا صار، ولكن عمرنا الحقيقي في هذه الصور ابدا ما هو زي العمر اللي حيصير وقتها، لانه ربكم اعلم كيف حتصير اشكالنا، وربكم اعلم بالاشياء اللي حنمر عليها. فالبعد النفسي شيء جدا ضخم وكبير. بعد هذا كله الخص الامر واقول فيس اب هو تطبيق وجد عام 2017، لم يستطع ان يشتهر بشكل جدا كبير في الولايات المتحده الامريكيه لمشاكل الخصوصيه والمشاكل النفسيه، بل كان عندهم مشكله فلتر كان اسمه هات، يخليك مره يعني مثير كذا، انسان مثير او واحده تصير مثيره كشكل، وهذا بحد ذاته سبب مشاكل خلت الشركة تعتذر من اسم الفلتر ذا. فتخيلوا الحين رجعوا ولعبوا علينا احنا، جابوا عندنا وسوقوا، والله يهديهم اللي طلعوا وسوقوا الموضوع عندنا بشكل جدا كبير. صارت صرعة اجتماعية جدا رايقة، ولكن الحين جاء الوقت اللي خلاص شيل التطبيق امورنا تمام، افتكينا منه، ويعرف انه عند الله رب العالمين سبحانه وتعالى شيء اجمل من الحاجة اللي تعطيك اياها الذكاء الاصطناعي. هواوي تسجل اسم هارموني كاسم لنظام تشغيلي قادم للجوالات وايضا للحاسبات، واسم هارموني ينضم الى اسم ارك اللي هو ايضا نظام تشغيلي
تشغيلي شغالين عليه هواوي قاعدة تحط هذه الأسماء لتنظم النظام اللي هم قاعدين أصلا يشتغلوا عليه، اللي اسمه هونغ مينغ. أوكي طيب هونغ مينغ معليش، هونغ مينغ هو النظام أصلا اللي شغالين عليه. الأسماء هذه بعدين حنتعود عليها. هل هونغ مينغ هو الاسم الرسمي بعدين حيصير له هارموني أو آرك ما ندري، ولكن هواوي قاعدة تشتغل على الخطة باء. الخطة الأساسية في الاعتماد على جوجل واضح أنها سببت بعض المشاكل، خاصة مع التوترات الأخيرة اللي صارت بين الولايات المتحدة الأمريكية وبين الصين، التوترات الاقتصادية. نجي لشركة هواوي، شركة عندها استثمارات وأشياء ضخمة، متفائلين بالشيء الإيجابي اللي جاي لحل هذه المشاكل، ولكن قاعدين يحرصوا ويضبطوا موضوع الخطة باء اللي من خلالها حيكون عندهم أنظمة تشغيلية، وهذه الأنظمة حتصير هي اللي موجودة على الجوالات، فما يصير عند مستخدمين هواوي وأونر أي خوف من إنه النظام ما يصير يتحدث. وللتوضيح أيضا النظام اللي قاعدين يشتغلوا عليه ويجربوه متوقع إنه في 1,000,000 شخص حاليا قاعد يستخدموا ويجربوا، وبرضه كثير من أصحاب التطبيقات الأساسية تم التواصل معاهم لضم نفس تطبيقاتهم في متجر هواوي اللي موجود كقائمة يمكن رابع نقطة في الأجندة حقت مؤتمر المطورين حق هواوي اللي حيكون بعد مؤتمر سامسونج. وموقع هواوي سنترال سرب هذه المعلومات أو حط الأجندة بالكامل اللي فيها نظام تشغيلي من هواوي، وفيها متصفح من هواوي، وفيها خدمة هواوي باي الدفع بهواوي، وفيها أيضا بوكيه من أشياء هواوي كلها موجودة في المؤتمر. ننتظر ونشوف، مؤتمر يحمس واو. بما أني طولت عليكم في البداية خليني أسرع الوتيرة الحين وأقول إن الآيفون 12 مو آيفون السنة هذه، آيفون السنة الجاية يمكن ما يصير فيه نوتش حسب بعض التسريبات، وأيضا يمكن يحصل على خاصية ال5G. وال5G يمكن ما تظهر هذه السنة ويظهر السنة القادمة، على عكس الشركات الصينية. دائما أبل تحرص أنها تعطي منتج ناضج وما تعطي منتج يعني 5G بس على أساس تقول أنه سباق ال5G، لا، تنتظر لما الكل يتبنى وتأخذها كريسيرش اند ديفلوبمنت، أبحاث وتطوير، تجارب الآخرين. براءة اختراع سجلتها سامسونج تبين لنا أنه يمكن يكون في نظارة واقع معزز قادمة من سامسونج. النظارة هذه تنطوي فتصير نفس النظارة، تقدر أيضا تطويها بزيادة. هدف طوي النظارة تصغير حجمها وجعلها أكثر قابلية للناس أنهم يتقبلوها في أخذها. نظارات الواقع المعزز والواقع الافتراضي كبيرة حجما، فيمكن هذا أحد الأسباب اللي تخلي سامسونج تطلع لنا منتج زي. ونذكر إنه براءات الاختراع لما تسجل لا يعني إنه في منتج زي كذا، ولكن نتوقع. تصميم النوت 10 هل هو رايق أو لا؟ 64% منكم قال نعم رايق، وتكلم على 28% منكم قالوا عادي، ما في شيء ثوري. فأكيد يعطيكم العافية ونستنى المؤتمر، ويا رب يكون في مفاجآت حلوة. لاحظ إنه على النقيض تماما تصميم البكسل، من جد على النقيض تماما. لو رحنا للاستفتاء حق البكسل الجديد وقلنا لكم هو رايق جميل قالوا 7%، 31% قالوا عادي، 60% قالوا قبيح. أحمد ليش تحط كلمة قبيح؟ حط كلمة غير جيد، حاجة ساعتها الواحد يتفشل إنه يحط قبيح، لا يقول إنه ما عجبني، قبيح مو حلو. اوكي اللي بعده الخبر. احمد قاعد يطالع كذا علامه تعجب، الحاجب فوق الراس. يوم سالتكم في الحلقه الماضيه وش السبب الاساسي اللي حيخليني اركب كاميرات مراقبه في المنشاه حقتي، 78% منكم قالوا سبب امني، فقط 17% قالوا بسبب التطوير. اكثركم توقع السبب امني فقط، وبالعكس حاليا وضع الكاميرات لسبب التطوير اهم بكثير. فنعرف انه حقدر اشوف اطباع الزباين، اعرف اكثر مكان جذاب في محلي وش نوع البضاعه اللي بتجذبهم وتخليهم يجوا لهذا المكان. اذا لقيت في قسم خاص في بعض المنتجات عليها كثير فوتفول يسموها كذا كمصطلح، يعني خطوة رجل انها تيجي في هذا المكان، خذيت هذا المكان ووديته لاخر متجري. علشان ايش؟ اعرف انهم حيمروا على كامل المتجر ويروحوا للشيء اللي يبغوه، فبالتالي بضاعة اكثر تم عرضها عليهم، شافوا اشياء اكثر في متجري، وانا قابلية الربح ارتفعت اكثر. وفي شركات عالمية تقوم بهذه المهمة، انها تراقب الزباين وتستخدم نفس اللقطات اللي موجودة في الكاميرات، وتبدأ تحلل البيانات وتطلع لك نتائج واقعية فعلية ما حد يقدر يسويها غيرهم. والموضوع ما هو بصعب ابدا. ففي شركات تجي وتركب لك كامل هذه الانظمة، زي مثلا خدمة راقب يجوا يحطوا لك البنية التحتية بالكامل، ويضبطوا لك الأنظمة، ويضبطوا لك السوفت ويرات على سواء خوادمك السيرفرات أو على المكان اللي أنت موجود فيه، يحددوا لك الأماكن، يضبطوا لك كل شيء. حتى خدمة راقب هذه ظاهر متوفرة من نفس STC Business، STC الأعمال، قطاع الأعمال، بأنهم يبينوا لك ويضبطوا لك كامل الوضع اللي أنت تحتاجه ويطبقوه عندك، ويصير عندك البيانات اللي تقدر من خلالها تراقب
وبعدين تتوسع وتضبط امورك، وهذا الشيء اللي اشوفه اهم. بحط لكم رابط على اساس انه لو تحتاج تعرف اكثر عن خدمه راقب يمكن تستفيد منها وتلاقي فيها علم كبير سواء طبقته ولا لا. هذا العلم مهم انك تعرف. المراقبه مو دائما فقط لدواعي امنيه زي الخبر التالي، زي FBI في الولايات المتحده الامريكيه قاعدين يوسعوا نطاق مراقبه شبكات التواصل الاجتماعي، مو فقط على اساس انهم يدوروا بعض التريجرز الاشعارات العلامات اللي انظمه المراقبه تبينها لهم في حال تغريده احتوت على اسم او كلمه محدده او كان في صوره فيها اطباع او اشياء ممنوعه وموجوده عندهم على قائمه الفلاجينج، على قائمه انه في مشكله. وهذا الشيء مو فقط على تويتر، على كامل شبكات التواصل الاجتماعي. الولايات المتحده الامريكيه قاعده تستثمر بشكل جدا كبير، وعلى عكس الولايات المتحده الامريكيه قاعده تستثمر بشكل جدا كبير في مراقبه الشبكات الاجتماعيه، بل هذه المراقبه تمتد في كثير من دول العالم، منها داعي امني هنا حيكون وهذا شيء اساسي، وايضا حتكون دواعي اخرى منها الدواعي التجاريه اللي ذكرتها قبل شوي في اطباع المستخدمين. مراقبة المستخدمين تعني لهم الكثير. وجرب وادخل على متجر الكتروني عندك على نفس الجوال، بعدين ادخل على اي موقع، شوف البضاعات اللي اكثر انت قاعد فيها في هذا المتجر الالكتروني، طلعت لك دعايتها في نفس الموقع اللي قاعد تتصفح. 5 مليار دولار هذه بتدفعها فيسبوك تسوية للحكومة اللي موجودة في الولايات المتحدة الامريكية على غرار نفس تسريب المعلومات والخصوصية اللي صار في الاعوام الماضية من نفس شركة فيسبوك. هم موجودين في المحاكم فيسبوك مع نفس الدولة بانه انتم عرفتوا المعلومات المستخدمين من المستخدمين، فالحين وصلت التسوية 5 مليار. يعني قبلهم فيسبوك او لا جوجل قبلهم كان الموضوع 100 وشوي مليار، او حتى لا يمكن 17 مليون، مو مليار، مليون. الشيء الغريب ايضا بالنسبه لي انه تسويه 5 مليار على تسريب معلومات المستخدمين اللي هم كانت معلوماتهم في خطر، واخذت الحكومه 5 مليار والمستخدمين اخذوا صفر. The BMJ مرت عليكم، مهم تعرفها. The British Medical Journal، الصحيفه البريطانيه الطبيه. هذه الصحيفه البريطانيه من اعرق الصحف، حتى في افلام جابت تلميحات على هذه الصحيفه بسبب انها دائما تحط ابحاث موثقه ونتائج ابحاث جدا موثقه في المجال الطبي. للأسف نشرت مقال أو بحث أخير، البحث هذا كان أو تم في باريس. للأسف نشرت بحث أخير، هذا البحث تم على أكثر من 100,000 شخص في فرنسا. نتائج البحث تؤكد أنه شرب 100 مليلتر يعني تقدر تقول ربع قارورة مشروبات غازية. 100 مليلتر من المشروبات الغازية اللي فيها سكر يزيد إلى حد عالي جدا نسبة الإصابة بالسرطان. الله يا رب العالمين يعافينا ويشافيكم ولا يجيبوا على أحد مننا. فالسرطان من أحد الأشياء اللي تحفزه هي السكر، وأحد الأشياء اللي تحفز وجود السرطان في الجسم أو ظهور السرطان في الجسم كثرة المشروبات الغازية. الأبحاث اللي أقيمت على أكثر من 100,000 شخص، 3/4 ذكور ربعهم إناث، وهذه الأبحاث أكدت بشكل جازم أنه نعم 100 مليلتر يومي من المشروبات الغازية اللي فيها سكريات هذه قد تعرض الإنسان لنسبة أعلى بكثير الإصابة بالسرطان. من محبتنا لكم حطينا هذا الخبر الأخير على أساس أن ننتبه على أطباعنا وعوائدنا اليومية، وإن شاء الله رب العالمين ما حد فينا ولا فيكم يشوف مكروه، وبإذن الله الحلقات الجاية ومعلومات أكثر في العلوم والتقنية. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. لا تنسونا من لايك والسبسكرايب والأشياء هذه كلها. أشوفكم على الف خير بإذن واحد.